هي شو شاينا أما هيك. شو؟ So, قالت قالت لك انه الغنية اللي نقيتها. قالت لي انت نقيتها او هن؟ اكيد انت ما بتنقي de un. De un, elle parle français seulement. رو خلينا انا ركز. يلا يلا. رو رو ما تضحك. هلا ضحك. C'est sûr qu'il ne peut pas choisir la chanson. De un, de deux, روق شوي. بدي لك 5 دقايق لحلل الجملة، ركبها مزبوطة هيك. شو بدي أقول؟ De deux، de deux، c'était pas mal pour moi، يعني il est bien، يعني مش عارف. It was good, it was good, very It was good. يعني منيح اللي حلو، يعني منيح اللي شكله مقبول، يعني بحالة نتفل الغنية. هالقد إيه؟ أنا لازم أسألك سؤال، هالقد إيه؟ إيه. And she told me إنه هي فخورة فيي وعم تتابعني كل الوقت، و أول وحدة قالت لي félicitations على ال top 3. ولا واحد تاني قال لي félicitations على ال top 3. ايه و إيه. بس ça va، يعني طلعنا من ال top 8، يمكن الجمعة الجاية ما نطلع. بركي الجمعة الجاية نطلع nominés. تخيلي من ال top ل nominés. هلا بركي الجمعة نطلع nominés، أنا خاصة. ليش أنت؟ أنا كمان ما غنيت منيح. أنت إيه، بس أنت عندك حجة والكل اقتنع فيها إنه مش طبقتك ومظلوم فيها. بس أنا شو؟ أنا عطيوني إياها على أساس طبقتي. لك هلا ما بدي أحكي أنا live لأنه بركي بيسمعوني الأساتذة و